له وجهة نظر في قناة الجزيرة على ما أعتقد. تفضل تفضل. نعم، نريد، نعم. انا مش نقول انا كلام. تفضل. انا انت وريت وسخت المواطنين التوانسة على قناة الجزيره، لانه هذا عنده اسبابه، لانه قبل الانتخابات كان حجم كبير من البرامج اللي كانت تتقدم قبل الانتخابات 23 اكتوبر كانت موجهه، وكان الحظ الاوفر كان لحركة النهضه، احببنا ام كرهنا. والشعب التونسي قال اذا كان الجزيرة تعتبر روحها اعلام نزيه، donc لازم يتعامل سواسية مع الاطياف السياسيه. أنت تتحدث الآن إلى قناة الجزيرة. نعم، يعني أنت في هذه اللحظة تحدث قناة الجزيرة. قناة الجزيرة. نعم. بخلاف هذا ما ننكروش انه الكلام هذا مش نقولوا تو مش باش يتعدى بالتلفزه، لانه قناة الجزيرة عندها اجندة سياسية نتاعها. ما هي أجندة سياسية؟ اجندتها السياسية اللي هي موجودة في قطر، والنظام القطري هو المدعم لها، والنظام القطري عنده ارتباطات كبيرة هو والامن الولايات المتحدة الامريكية، ومن وراها الكيان الصهيوني. وهذاك علاش نقول لكم، حتى سامحني عديوها الكلام نقول لكم هذا تو ونعرفوا هذا شكون. اذا كان ثم جرأه كبيره، اذا كان ثم موضوعيه في طرح المواضيع، قولوا هل في قطر اللي تشجع على الربيع العربي، هل في قطر ثم احزاب؟ هل في قطر ثم حريات؟ هل في قطر ثم معارضة؟ هل في قطر ثم جمعيات؟ قطر تولي تحتضن في اكبر سارق في تونس، اكبر سارق في تونس، اكبر مجرم تونسي اللي هو صخر الماطري، واحتفل بليلة راس السنة الميلادية احتفل بها في قطر على اعين النظام القطري، وحتى حد ما حاسبه. وصلت وجهه. لا لا، خلينا نكمل، خلينا نكمل. وصلت. دعنا نسمع اخرين. نعم.